حياكم الله حبايبي في مطاعم باب وخوخة، لأن الوطن يستاهل وانتوا تستاهلون. مددنا لكم عروض السخانات لين 15 أكتوبر. حياكم عندنا، ترى بخوخة شي ما هو بشوي. شوفوا والسخانات الكشخة، واحنا مستعدين الحفلات والولايم، نسوي لكم المحشة والمقلة، وعندنا الحلويات والفواكه، كل شيء قديم وعتيج تلقونه عندنا. كل الأكلات اللي تشتهونها ما الأول موجودة عندنا. شوفوا والبوفيه حلوة يجن، شوف اللحم شلون وهم دريته، وعندنا الشبزي اللحم ذاك المرقة المسبكة، وعندنا مرق بامية ومفلق الربيان. عندنا أقول لكم كل شيء قديم، كل شيء عتيج ما الأول، فيه من ريحة أمهاتنا، والله نبي يعيبكم. عندنا المشاوي والدنيا، يعني انتم بتستانسون وبيبيض وجهكم، وغير انه بيسعد ضيوفكم. ونسيت اقول لكم ترى التوصيل مجاني على عروض السخانات. وحياكم الله في مطاعم باب بخوخة، شي ما هو بشوي.